السلام عليكم. هذه القصة قصة حقيقية وجد مؤلمة. يقول أحدهم: كنا مسافرين على الطائرة، كانت هناك عروس مسافرة إلى زوجها الذي عقد قرانه عليها. عروس ذاهبة بأحلامها وطموحاتها، ترتدي فستانها الأبيض على متن الطائرة السعودية. فتحدث قائد الطائرة مباركا لها وقدموا لها الهدايا، ومرت الساعتين وكنت أشعر بتوترها، وأن الساعتين تمران عليها كأنهما دهرا من الزمن. نزلنا من الطائرة، أنهت الجوازات قبلي وأنا عيني تراقبها، حتى إذا خرجنا عند السير الذي يحمل حقائبنا، عند الممر الذي يحمل فيه الحقائب، ساعدتها في حملها وخرجت، وعند الباب وجدنا منظرا أبكى كل الحضور. الزوج المنتظر لم تعجبه العروس، فلقد رأى صورتها وبناء عليها وافق وعقد أخوه له الزواج. ففعل العريس ما لم يتوقعه أحد، صرخ بصوت عالي: والله ما هي، والله ما هي، إنها ليست كما في الصورة، وفر هاربا. وقفت هذه المسكينة لا تدري ماذا تفعل، فهي ليس لها أحد في هذه البلد. نعم، معها تأشيرة دخول لمدة 90 يوم، ولكن ماذا تفعل بها؟ فهذا الشيء المحسوب على جنس الرجال رفضها وتركها كأنها لا تعنيه. وقفت ومعي أكثر من 5 إخوة نفكر في هذه المسكينة وهي تنهمر دموعها من شدة الصدمة، لم تنطق بكلمة. فاقترح أحد الموجودين أن تعود إلى مصر. اقتنعت العروس، وكانت هناك أخت سورية واقفة، فقالت لهذه المسكينة: يجب أن تغيري هذا الفستان. فأخذتها إلى الحمام، وأخذت عباءة من شنطتها وألبستها، وقمنا بالتوجه إلى مقر شركة الطيران، وتكلمنا مع مدير الفرع وشرحنا له الظروف. فكان رجلا شهما، قال: لا بد أن تذهب في طيارة عائدة بعد ساعة، وسوف نبحث عن مقعد لها هناك في الطائرة. وفعلا وفر مقعد لهذه المسكينة، وسألناها: هل معك أموال؟ فقالت لا. فجمعنا ثمن التذكرة، وحتى مدير فرع شركة الطيران دفع ربع التذكرة. وعادت هذه المسكينة مرة أخرى إلى ممر الجوازات الذي ما لبثت أن غادرته منذ دقائق، ومعها كل الأحلام والأماني. والآن عادت لها بكل الآلام والانكسار. وقبل أن تذهب قلت لها: أعطيني رقم هاتفك أو هاتفكم لكي نكلم أحد معارفك كي ينتظرك في المطار. فظلت تتذكر رقم هاتفهم الذي عاشت فيه كثيرا من شدة الارتباك والتوتر. وأخذت الجوال واتصلت، وكان أخوها، فبدأت أمهد له. أخبرته بكل دقة ولين، فسمعت بكاءه على أخته، وظل يشكرني كثيرا، ثم قال: أنا طالع حالا على المطار أجبها. فاقترحت عليه ألا يذهب بها إلى البيت، فقال: أكيد، وشكرني. وأعطيتها الجوال، فكلمها وهي لا تقول إلا حاضر يا أخوي. ثم ذهبت إلى الجوازات وعبرت، وأشارت إشارة المنكسر كأنها تقول: ستشهدون أمام الله على هذا الخائن النذل. ودخلت إلى الطائرة. لم أستطع أن أذهب قبل أن تقلع الطائرة، وتأكدت من سفرها. ظللت أيام غير مصدق أن هذا رجل أو بشر أو إنسان محسوب على الإنسانية. والعبرة وماذا يستفاد من هذا الحادث المؤسف هو أن الرؤية الشرعية ضرورية وحق ومن الدين. نصيحة يا أولياء الأمور: لا تبيعوا بناتكم، فلتظل عانس بكرامتها خير من أن تهان كرامتها عند رجل لا يخشى الله.